تأخرت بسينة. يمكن هيك أحسن. بدي شوفها. شو قصتكم؟ بسينة، بسينة، حطي عينك بعيني. شو وينه محبسك؟ هلا هي حاسبتيها علي جوازة؟ الحب لما ما بيكون بسيط بصير مثل الخطيئة. موافقة على فكرة البيت؟ قاعد مستنيكي أنا، ليش ما إجيتي؟ زمن العار، من الاثنين إلى الخميس 6 مساء على الجديد.